لوين رايحين؟ رايحين على السفر. مسافرين لوين؟ يلا نسيتوا اسم الدولة؟ أول حرف من اسمها F. افريقيا. أفريقيا حيدر. فا باريس. فارا. فرنسا. برافو. متحمسين على المشوار؟ كم يوم بدنا نضل هنيك؟ 5 ايام. 5. حمزة بدك 10؟ حموزة تكسروا اسنانه، فرجيني اسنانك حبيبي. من فوق من تحت. ولسه ما صار بالمدرسة. لأنه رح يصير صف أول. شو هدول حاطينهم على رقبتكم؟ شو بابا جاب لكم اليوم؟ نقدر ننام فيها. انا كمان. شو حلوين. انت هون هاي. بس نوصل رح نصور لكم. تمام. لأنه ضل لسه 4 ساعات. 4 ساعات على الطريق. هذا بابا. يا رب يكون ما في شتاء. يعني أزمة. متحمسين نشوف البيت كيفه. ايه ايه، نحن ما شفنا البيت. وفي بحر جنب البيت كمان. رح نسبح فيه. رح نسبح فيه. في أماكن حلوة رح نصورها كلياتها. ايه؟ واعطونا like لا تنسوا. لا تنسوا تعطوا لحيدر like واشتراك. يا فرنسا. هناك يا فرنسا. قول له في لفة قوية. لفة قوية قوية. ارفع السرعة. 80. هلا طالعين على الاوتستراد. البسوا قوي. ليش ما شو مطولين؟ عين ساعة 4 ساعات. هلا لشقور يا جماعة. هلا شقور. هلا شو بيكون عم يعمل يا حزركم؟ أكيد هلا هو نايم. لما تخانق هو تيتا. قاعد مع أمي هلا هو عم يتسلوا مع بعض. عم يحكوا. شو سدوني؟ عم بلبس. مرتاحة بهي على رقبتك؟ نحن يمكن رح ننام بالسيارة. اليوم الجو مغيم والدنيا نار. ايه لا مو زيادة الشوب، امبارح كان شوب أكتر، بس اليوم غيم، الظاهر رح ينزل مطر بألمانيا. شوفوا هاي يتغير لونها للون ما بعرف. مخمل لأنه. شوفوا أنت شو لونها يلي عندك حمزة؟ أزرق. أنت سدان؟ رصاصي. يا رب يكون. أنا بحب معبين اللون أغراض بالسيارة من ورا أغراضنا. اليوم مغيمة، يا رب يكون بفرنسا ما في غيم، يكون الجو حلو مشان نقدر نسبح، صح؟ ادعوا يا رب يكون الجو حلو. يا رب يكون الجو حلو. وهلأ وصلنا بلجيكا وإجينا عملنا استراحة، كنا جوعانين كمان، أكلنا فيش برجر بالسمك لأنه متل ما بتعرفوا بأوروبا كل اللحومات مانا حلال. وبعدين بدنا نكمل طريقنا. هاي هلأ وصلنا على البيت، كتير حلو. سلام. هذا الصالون. هون غرفة النوم، أول غرفة نوم. هذا تخت لسدن. في بغرفة النوم تبع الأولاد بس تختين. بشير رد عليه بس. هذا تختك. شو هالقعدة ما أحلاها. حمزة جانا. أحلى شي القعدة هون. جبنا أغراض للشوي كمان، المنقل وهيك. هاي الشمسية لما يكون في شمس. حمزة راح يلعب مع سدى. شوف المطبخ، لسه ما شفنا المطبخ. هذا التلفزيون، هذا المطبخ صغير يعني. في هون البراد والغسالة، كتير مرتب وحلو. يلا حيدر، حيدر يلا. يلا حيدر روح العب. روحوا العبوا حيدر النطاطة بابا. اعطونا like و share و subscribe subscribe مو share. شوفوا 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 اقلب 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 لنشوف. بس اوعى رقبتك، رقبتك حمزة، لا تطق رقبتك. لا انت لابسة فستان بلاها. يا جماعة شوفوا شوفوا انا. واحد اثنين، امسكوا ايدين بعض ونطوا. يلا امسكوا ايدين بعض، يلا مثل الوردة سووا. امسكي ايدين هون انت، سكروا الوردة وافتحوا الوردة. يلا نطوا نطوا. يا جماعة شوفوا شوفوا أنا شو بدي أعمل. شوفوا شوفوا أنا. شوفوا أنا، شوفوا أنا، أنا أنا شوفوا أنا. أنا راح ألعب المرجوحة لحالي. شفت القطة حيدر؟ لا تخاف منها، حلوة. شوي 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 شوي، هاي مثل شقور ما أبوسك. ناخذ على البيت. تضايقت منكم. لقينا سكوتر هون كمان. يلا دور إلك، دور لحمزة. حمزة لا، بالأول بدك تشيلها توديها لهنيك وبعدين يلا. فيك ترفعها؟ لا هاي الأخير. على قد سدن. يمكن هيك تكبس هاي من هون. افتحها. يلا اسحب اسحب. فتحناها. يلا يلا. وين رايح؟ Oh no, oh no, oh no, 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 no. شو حيدر عجبتك؟ انت ممكن هون لازم تكون هون. شو هاللعبة هي حيدر؟ هاي اللعبة الحية. لعبة الحية. تعرفوا تلعبوها؟ ايه. واحد طلع لي. من وين؟ فرجوني شلون عم تلعبوها. من وين؟ واحد. دورك. بينة صعبة، مالي مرة اتعلم. وانتي سدان ليش زعلانة؟ حيدر لعبها معك حرام. بلشنا. وين ابلش؟ من مو فوق. إيه، شو هالقعدة الحلوة. ايه. واحد. شو عجبكم أكتر شي بالبيت؟ أربعة خمسة. عجبنا أكتر شي الحديقة. حديقة حلوة. حلوة عن جد. وهلا صار وقت النوم. تصبحي على خير سدان. فرجيني لبستي بيجامة النوم بطلة. يلا تصبحي على خير. رح طفي الضوء. ايه. انتو كمان تصبحوا على خير. هون حيدر وحمزة كمان ناموا.